السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو يا ربي، وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، والله يسهل عليكم هاد ال10 ايام الاخرى ديال رمضان. ما بقى والو العيد. الناس تجري تبارك الله، كل شنو كيتقدى، شنو جليليبات العيد. المهم ما بخلتش عليكم وبغيت نوريكم هاد الجليليبه هادي، ولكن سمحوا لي بزاف بزاف ما شاركتش معكم من الاول خياطة كيفاش صايبتهم، لا الراندا ولا تنبات ولا المرمى. سمحوا لي بزاف بزاف، كنت وعدتكم باش غادي نشارك معكم. بزاف ديال البنات بقاو كيسولوني، بزاف ديال الاخوات كيعيطوا ليا، كلشي كيكتب ليا في التعاليق، كلشي كيسول، ولكن سمحوا لي ما لا من ناحية الصحة ديالي ولا من هذا ما قدرتش نوفي بالوعد ديالي. ان شاء الله من هنا لقدام يكون خير ان شاء الله. المهم كملت هاد الشليليبه هادي كما كتشوفوا هانتوما. شوفوا واش جاني هاد اللوين هذا، واش جاني زوين مع وجهي، pistache و الليموني. هو ماشي pistache هذا، بواحد الخضيضر اللي يلاه خرج دابا، كاين في ال tendance، هو اللي خارج la mode هاد العام. زوين، عجبني. المهم هانتوما كما كتشوفوا الرشيمه هذه اللي درت فيها، وهنا البنات راه باقا ما مصلوحه ما حتى شي حاجة، باقا من يدي كملتها وقلت غادي ندير هذا الفيديو نوريكم كيفاش جاتني. شوفوا الرشيمه كيفاش جات في الكم. وهنايا هاد الرشيمه هذه مازال غادي ندير فيها واحد اللويزه هنايا، شوفوا، ولا نخليها هكا. هي اصلها هكا رشمه كما رشمتها من الطابلو ديالها فاش رسمتو في سميتو بحال هكا. انا قلت غادي نزيد فيها شي لويزات هنايا باش تجي هكا، ولا هكا احسن. يلا تتكتبوا لي في التعاليق وقولوا لي واش نزيدها شي حاجة ولا نخليوها هكا حلوة. وشوفوا التنبات كيفاش داير، وتبارك الله العقيق d'origine حر 100%، ما تيبيض ما حتى شي حاجة، وتبارك الله هي ما مصلوحه ما حتى شي حاجة، وكتبان زوينة. مالا تصلحات ما نقولش لكم كيفاش كيجي الكريب، كيجي طيح وزوين، راه كلشي عارفو ما يخفاش عليكم. هنايا البنات ما جبتش الرشيمه حدايا، كون وريتها لكم باش تاخذوا عليها screen. المهم اللي بغاها يكتب لي في التعاليق الا عجبتكم بزاف، راه نسكرينيها ونحطها لكم ان شاء الله. هنايا البنات شوفوا كيفاش جات هاد الرشيمه هكا. وهنا هاد الرشيمه هادي حطيتها في هنايا، هي نفس الرشمه ولكن حطيتها هنايا في سميتو. شوفوا كيفاش جات، حطيتها في الكم وخديت عليها غير هذا، رسمت غير هذا من حد هنايا، هي اللي رسمت في الكم. وشوفوا كيفاش جات، قولوا لي واش الفكرة جات زوينة ولا لا. المهم الرشمه اللي كاينه هنايا هي اللي درت هنايا باش ما يجوش مخالفين، غير رشمه وخديت عليها. ممكن تقدري تاخدي غير هذه ترشميها غير هذه. المهم كفكرة انسان غير من هذه بوحدو يبتكر ويصايب، علاش لا. المهم شوفوني كيفاش جاتني، وكتبوا لي في التعاليق واش جاتني مزيانه وكيفاش جاني هاد اللوين هذا. نتمنى يعجبكم يا ربي، وان شاء الله اللي عجباتو الرشمه وعجباتو الخدمة مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة مرحبا بكم، غير كتبوا لي في التعاليق. ان شاء الله غادي نحط لكم النمرة ديالي، غنحطها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. نتمنى تعجبكم هاد الجليليبه هادي، وخليتكم على خير ومبروك عواشركم، دخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله وطول العمر. واللي في بالو شي حاجة ولا كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها ليه في هاد العواشر، والله يسهل على كل واحد. نتمنوا خير ان شاء الله. يلا خليتكم على خير، ولا ما درتش لكم شي فيديو من هنا للعيد ان شاء الله. عيدكم مبروك سعيد.